أبناء سيدنا الشيخ عايش علي جاد عليه رحمة الله، عنهم الأستاذ ناصر عايش، يرتقي منصة التلاوة الآن في موعظة نستمع إليها فضيلة الداعية الإسلامي الكبير الشيخ هيثم مطر، فليتفضل مشكورا ومن الله مأجورا. حمدا لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وقائدنا وأستاذنا محمدا رسول الله زكاه ربه فقال وإنك لعلى خلق عظيم، وزكانا بتزكيته فقال كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم، لما دعا الله داعينا لطاعته بأفضل الرسل كنا أفضل الأمم. صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله. وبعد، سورة غافر أول سورة من آل حاميم أو من عائلة حاميم أو من الحواميم. حاميم حاء وميم، لكن علمها وسرها وتأويلها لا يعلمه إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الحروف هي الحروف، لكن الإعجاز الإلهي المعجزة. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا أي معينا. الحواميم هي صور مكية كلها، تبدأ بسورة غافر وتنتهي بسورة الأحقاف. جزء كامل في القرآن الكريم على فصيل واحد، على نهج وعلى وتيرة واحدة. الخطاب فيه لمنكر الوجود، أعني الوجود الإلهية. الخطاب فيه للملاحدة، الخطاب فيه للدهرية والزنادقة. لذا فبدأ الشوط من أوله فقال تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، ثم راح يفتح باب التوبة فقال غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذو الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. ثم راحت السورة تقول الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به. يؤمنون بمن؟ يؤمنون بالله. الإيمان لا يكون إلا في الأمر الغيبي. فمعنى الآية أو معنى الكلام
أن الله غيب حتى بالنسبة لحملة العرش ويؤمنون به. قالها الإمام الزمخشري في الكشاف، وعقب الإمام الرازي على جملة أو على كلام الزمخشري فقال: لو لم تكن له إلا هذه لكفت. لأن الزمخشري قال، والزمخشري معروف باعتزاله لكنه أديب ومفسر بارع لا يشق له غبار. قال الزمخشري: يؤمنون به والإيمان لا يكون إلا في الغيبيات. معنى ذلك أن الله غيب بالنسبة لحملة العرش. فسر الرازي بكلام الزمخشري فقال: لو لم تكن له إلا هذه لكفت. احترام العلماء مع اختلاف الأذواق ومع اختلاف الفكر ومع اختلاف المدارس، إلا أن الكل تجمعه راية واحدة ويحمل لواء واحدا. رحم الله العلماء الأكابر العظام. ويؤمنون به ويستغفرون لمن في الأرض. هذا كلام عام قيدته آيات أخرى، قيدته سورة الشورى: حميم عين سين قاف. كذلك يوحى إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم، له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. يكاد السماوات يتفطرن ينفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. هذا كلام عام قيدته السورة الكريمة أن الاستغفار لا يكون إلا للمؤمنين، أن الاستغفار لا يكون إلا لصنف واحد من الناس وهم المؤمنون. فالحكم لله العلي الكبير. هذا ما قرأه مولانا الشيخ محمود: الحكم لله العلي الكبير. السورة في طياتها حملت مشهدا من مشاهد الظلم ومن مشاهد الجبروت ومن مشاهد أن الظلم لا يدوم. هذا هو فرعون، قيض الله له إنسانا عاديا وهو مؤمن آل فرعون. وقف الرجل وحده أمام الطاغية، وقف الرجل أمام الطوفان. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه خوفا من الطاغية، خوفا من فرعون اللعين، يكتم إيمانه: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. عندنا في أمتنا مؤمن آل محمد وهو أبو بكر الصديق، لكن الفارق بينهما فارق كبير. ذاك كان يكتم إيمانه، أما الصديق فما كتم إيمانه لحظة واحدة، بل إنه أعلن على الملأ أنه في دين محمد صلى الله عليه وسلم، ودخل الإسلام وكان من الأوائل كما هو معروف. رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم، بالدلالات الواضحات الدامغات من ربكم، وإن يك كاذبا فعليه كذب. هذا هو خطاب العقل، هذا هو المنطق القوي والنهج السليم. إن يك كاذبا فعليه كذب، وإن يك صادقا يصيبكم بعض الذي يعدكم، إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض، فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. لكن الطاغية كان له رأي آخر،
قال ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. تهدينا سبيل الرشاد، نعم، وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. فراحت السورة من أولها تقلب هذا الكلام رأسا على عقب وتقول فالحكم لله العلي الكبير هو الذي ينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. نعمل ايه يا رب؟ فادعوا الله مخلصين. نحتاج إلى أمر يسمى بالإخلاص. سئل الإمام عبد الله التستري عن الإخلاص فقال هو أصعب شيء على النفس لأنها ليس فيه نصيب، أي الإخلاص. فالنفس بطبيعتها تحب الزهد وتحب العجب وتحب الظهور، بتعبيرنا تحب الشو. أما الإخلاص فهو عسير عليه. الإخلاص هو عدم رؤية الإخلاص، هكذا عرفه السادة العلماء، عدم رؤية الإخلاص. فمن وجد في إخلاصه الإخلاص فإن إخلاصه يحتاج إلى الإخلاص، بمعنى أن تبقى دائما وأبدا على أنك ما فعلت شيئا. قال الإمام ابن عطاء الله في الحكم أصل كل طاعة اتهام النفس، وأصل كل معصية الرضا عنها. إن الذي جعل إبليس يخرج من الصف الملائكي أن رضي عن نفس، أن أحس بها، أن استطعمها، فقال أنا خير من. أول ما أنا قال له لا ما تقعدش معانا تاني، أنا خير من، خلقتني من نار وخلقته من طين، وما أدراك يا ملعون أن النار تفضل الطين. إن الذي خلق المواد هو الذي أمر بالسجود. ثم تعالى هنا النار أفضل من الطين على حد زعمك، فما قولك في النور؟ النور خير من النار أم النار خير من النور؟ لا، النور خير من النار. فإذا كان النور قد سجد فما بالك بالنار؟ أرسل الإمام الجنيد قطب التصوف المعروف إلى الإمام يوسف ابن الحسين. أورد ذاك الكلام الإمام القشيري في الرسالة وقال يا يوسف عظني. شوف مين اللي بيطلب العظة من مين؟ الجنيد بيقول ليوسف عظني. قال يا جنيد لا أذاقك الله طعم نفسك، لا أذاقك الله طعم نفسك، فإن ذقتها ما تذوقت خيرا بعدها. فالحكم لله العلي الكبير، هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. لن يتعظ إلا من أراد أن يتعظ. السعيد من اتعظ بغيره، والشقي من اتعظ به غيره. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها. دول بقى الذين سعدوا ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ أي مقطوع. وكيف يقطع وهو مع الله؟ وكيف يقطع وهو مع المسبح؟
نصب وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح أي الوحي من أمره على من يشاء من عباده. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. الله أعلم حيث يجعل رسالته. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن سيدي لم يجل بخاطره يوما أن يكون رسولا. إن سيدي ولو افترضنا أن سئل وهو في صغره عايز تبقى يوم تكبير يا محمد، ما كانش في دماغه خالص موضوع النبي ده خالص. جبت الكلام ده منين؟ وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يبقى ما كانش في دماغ سيدنا النبي أن يكون نبيا. إذا من الذي اصطفاه؟ عشان كده لما سيدنا النبي جه بالرسالة الجماعة بتوع قريش ما عجبهمش الوضع، ما عجبهمش ان سيدنا النبي يكون، عشان بس سيادنا ما عجبهمش ان سيدنا النبي يكون في هذا الفضل. فربنا قال لهم هناك في الزخرف لما قالوا وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. حد كاريزما بتعبيرنا. وهل هناك اعظم من رسول الله عظيم؟ فهم ربنا يقول لهم اهم يقسمون رحمة ربك. اسيادنا عارفين طبعا، كل اسيادنا معدين ان رحمة هنا مكتوبة بالتاء المفتوحة، باب التاءات واخد بال سعادتك. رحمة هنا مكتوبة بالتاء المفتوحة كده اهو، مفتوح. الموضوعين بتوع الزخرف دولي مكتوبين بالتاء المفتوحة لان عندها تاء مفتوحة في الرسم العثماني، والرسم العثماني له فوائده ودلائله. سيدنا الشيخ عبد العظيم المطعاني له رسالة قصيرة في الرسم العثماني واسراره. اهم يقسمون رحمة ربك لما اهم يقسمون رحمة. اذا كان الوقف اختباريا او اضطراريا او انتظاريا واخد بال سعادتك، لماذا رسمتم او لماذا رسمت رحمة هنا بالتاء المفتوحة؟ لتدل على السعة وعلى الانفتاح. اهم يقسمون رحمة ربك اذا كان الله قد اضفى على حبيبه من الرحمات والتجليات ما لم يستطع بشر ان يضبطها. عشان كده قال له لا التاء دي بقى ديت تكتب بالتاء المفتوحة عشان تبقى المقام كله سعة وكله تجليات وكله تبريكات من الله عز وجل. اهم يقسمون رحمة ربك. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. ده غني وده فقير، وده مش عارف يتوظف فين بيقبض كام ألف جنيه، وده بيقبض 500 جنيه. ده وده اهم يقسم. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. ده هم ما لهمش دخل بوظائفهم ولا بالمرتبات بتاعتهم ولا بالبدلات ولا فكيف يتدخلون في فضل الله؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من امره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. ولو سيدنا الشيخ محمود بقى كان معاه ابن كثير قال لينذر يوم التلاقي، فإن المكي يثبت الياء هنا وهو على مذهبه في الوصل والوقف. لينذر يوم التلاق. والتلاق دي سيادنا اسم من اسماء القيامة. يوم هم بارزون. برز ارتفع، ومنه او من الكلمة او من مادتها اخذ البراز وهو الخلاء المعروف، لان الانسان يرتفع على الارض حتى لا يتنجس. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء، وشيء نكرة وجاءت في سياق النفي، والنكرة اذا سيقت في سياق النفي افادت العموم. اي شيء هيخفى على مين؟
هناك في اخر مريم لقد احصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. مثل وقوفك يوم العرض عريانا مستوحشا قلق الأحشاء حيرانا، والنار تلهب من حنق ومن غيظ على العصاة ورب العرش غضبانا. اقرأ كتابك اقرأ كتابك اقرأ كتابك يا عبدي على مهل، فهل ترى فيه حرفا غير ما كان، فهل ترى فيه حرفا غير ما كان. فلما قرأت ولم تنكر قراءته إقرار من عرف الأشياء عرفانا، نادى الجليل نادى الجليل خذوه يا ملائكتي وامضوا بعبد عصى للنار عطشانا. المشركون غدا في النار يلتهبوا، والمتقون لدار الخلد سكانا، والمتقون لدار الخلد سكانا. اللهم ارحم فقيدنا ارحم فقيدنا. اللهم احسن ختامنا وتول امرنا وتول امرنا. اللهم احشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، اجعله من اصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة. آسف إن أطلت عليكم، والشكر موصول لمشايخنا وأساتذتنا، وشكر الله سعي الجميع. السلام عليكم ورحمة الله. حقا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. طاف بنا هذا العلم والداعية الإسلامي الكبير فتح الله له فضيلة الشيخ هيثم مطر، طاف بنا